بسم الله الذي لا يضر باسمه شيء. اليوم إن شاء الله نشرح المحاضرة الرابعة، هي محاضرة الكف. راح نشرح بالبداية يعني الدراي كف، والمحاضرة إن شاء الله الثانية أو البارت الثاني راح نشرح بالويت كف. احنا خلينا نعرف بأنه احنا عندنا نوعين من القحة. القحة الأولى تكون يابسة، والقحة الأولى تكون يابسة، والقحة الثانية تكون رطبة يعني مصحوبة ببلغم. كل وحدة لها علاجات الخاصة، وما يصير ننطي أدوية القحة اليابسة للشخص اللي عنده قحة رطبة، وبالعكس ما يصير ننطي أدوية القحة الرطبة للأشخاص اللي عندهم قحة يابسة، لأن هالشي راح يفاقم الحالة، ممكن يحدث تهيج وضيق بالقصبات الهوائية بشكل كلش خطير. هسه نجي نشوف هي القحة شنو، ليش تصير. اوكي، ليش تصير عندنا من نتعرض لأي مسبب خارجي؟ ليش يصير عندنا قحة وليش يصير عندنا تحسس؟ the cough is normal reflex to protect the airway. يقول لك بأنه القحة هي رد فعل طبيعي حتى شنو؟ حتى يحمي لي القصبة الهوائية. But sometimes cough is a symptom of pathological disease or sign for something wrong. بس يقول لك معظم الحالات بأنه القحة هي شنو؟ هي ممكن مؤشر، أو ممكن تكون بسبب مرض أو أعراض ثانوية أخرى. أوكي، ساين أو علامات مرضية أخرى. حتى نميز بين القحة الطبيعية والقحة بسبب عامل خارجي، لازم نركز بهواي أمور. أول شيء اللي هو سبتم كلر، اللي هو لون المخاط، والشيء الثاني طبيعة المخاط. اوكي، هذين الامرين لازم نخليهم بالبداية حتى نميز بين القحة الطبيعية والقحة اللي تكون بسبب مسبب خارجي او بسبب باثولوجيكال ديزيز. اولا لون المخاط، اذا كان ميوكويد اللي هو كلير اند وايت، يعني من اسمه يعني يكون نظيف او ابيض، فهنا معناها كل شيء ماكو اي عدوى خارجية والقحة طبيعية. اذا كان لون المخاط يلو جرين براون، هنا معناها ايش موجود عندي عدوى. اذا كان ميوكو برلنت سبتم، معناها وجود مخاط قيحي. قيحي هنا معناها اكو عندي عدوى فيروسية. اما اذا كان هيموبتوسيس، معناها عندي ده هو من اسمه هيم. اوكي، معناها اكو دم وين؟ بالمخاط. وما دام اكو دم بالمخاط، هنا نوقف شويه، نوقف يمه على مود نعرف نميز بانه ثلاث امور عندي. اذا لقيت اكو دم بالمخاط، اباوع على لونه. اذا كان مثل الصدى يعني مصدي شلون الزنجار، معناها عندي التهاب رئوي. اذا كان لونه وردي، معناها عندي فشل بالبطين الايسر اللي هو يسمونه ليفت فنتركولار فيلر. واذا كان لونه احمر داكن، يعني الاحمر داكن بسواد، معناها اكو كانسر. وهذا الامر تدرون بيه، قلت لكم بانه وين ما تلقون دم بسواد معناها اكو كانسر، وهذا الشيء هم شرحناه بمحاضرة البيبتيك ألسر. اوكي، فهاي الامور اللي تركزون عليها اذا جيتوا تشوفون سبتم كلر. اوكي، وركزوا اكثر شيء على جماعة الهيموبتوسيس اللي هو هيموبتايسيس، اللي هو وجود دم بالبلغم. وقلت لكم اذا وجود دم بالبلغم تركزون اذا كان زنجار معناها اكو التهاب رئوي، اذا كان لونه وردي معناها اكو فشل بالبطين الايسر، واذا كان لونه احمر داكن معناها اكو سرطان. نجي على طبيعة السبتم، نشرال اوف سبتم، اللي هو اذا كان thin and fruity معناها فشل بالبطين الايسر. اوكي، اذا كان thick mucoid to yellow يعني يكون ثخين والمخاط يميل للاصفرار، معناها ربو. اوكي، فهو الربو اصلا من اعراضه بانه شلون تميز بين الربو والكرونيك obstructive pulmonary disease، بانه الربو شي يكون القحة مصحوبة ببلغم. اوكي، offensive full smelling يعني البلغم ذو رائحة كريهة، هنا يشير إلى توسع بالقصبات الهوائية أو خراج الرئة. هسه هاي خراج الرئة مبينة، بس شنو توسع بالقصبات الهوائية؟ زين احنا مو أصلا احنا بالمحاضرات السابقة شرحنا على البرونكو دايليتر، أنا أريد أسوي توسع القصبات الهوائية. لا، شوفوا هنا توسع بالقصبات الهوائية هنا خلينا نقول بشكل عنيف وبشكل أذية.
مثل ما وضح هنا. زين هسه يجي واحد يقول اذا هو توسع بالقصبات الهوائيه شلون راح ينتج بلغم بهالحاله؟ شوفوا عيني، احنا كل شيء بجسمنا الى نسبه معينه سواء كان هرمونات او انزيمات، فاذا زادت هالنسبه تصير خربطه، يعني سبحان الله الله مسوي لنا فد بالانس معين، واذا قلت من يصير عندي خربطه. فهنا بحاله وجود بلغم ذو رائحه كريهه معناها موجود عندي شنو؟ توسع دائم وغير طبيعي. اوكي، لان انا قلت لكم بالانس، ممكن الجسم من يصير بيه اضطراب ورا فتره يرجع الوضع الطبيعي، لان اكو شيء يقاومه حتى يرجع طبيعي. هذا دائم يعني حتى ما تقدر تقاومه. فهنا ما دام صار عندي توسع دائم وغير طبيعي بالقصبات الهوائيه وفي الشعب الهوائيه، هاي الممرات اللي تدخل يدخل منها الهواء للرئتين، الشعب الهوائيه. فهنا أنا راح يصير عندي توسع يخلي الجدار مال الشعب الهوائيه ضعيفه وما تقدر تنظف نفسها بشكل طبيعي. بالتالي راح يصير عندي راح يتجمع البلغم والمخاط ويصير عندي التهاب متكرر وعدوى مستمره بالرئتين. اوكي، فاذا شفت البلغم ذو رائحه كريهه معناها اكو توسع غير طبيعي بالقصبات الهوائيه، وهذا التوسع راح يخلي الشعب الهوائية أو الجدران مال الشعب الهوائي راح يخليها ضعيفة وما تقدر تنظف نفسها، العفو، ما تقدر تنظف نفسها بشكل طبيعي. بالتالي راح يتجمع البلغم والمخاط ويصير عندي التهاب متكرر وعدوى مستمرة بالرئتين. ملاحظات يقول لك it is very important to ask about the natural of the cough. يقول لك يعني كلش ضروري بأنه أنت تسأل المريض على طبيعة القحة سواء كانت wet or dry. فمن يجيك البيشنت يقول لك عندي قحة، تقول له قحة يابسة لو بلغم، هاي بالوجه. اوكي، ليش؟ يقول لك science each type has its own type of medication. يقول لك لأن كل نوع من يمها إلها نوع معين من الأدوية. اوكي، if you use antitussive for wet cough، الانتيتيوسيف هنا اللي نعطيها لمن؟ نعطيها للقحة الدراي. يقول لك إذا انطيتها للويت راح شي يصير عندك، يعني احنا مو قلنا ما يصير تنطي مالت الدراي للويت لين تتفاقم الحاله. فهنا نشوف يقول لك اذا انطيت الدراي للويت اللي هو انت تيوسف فور ويت كف راح شي يسبب لك كوز كونجنشن يعني احتقان، و worsen the cuff راح تتفاقم الكف عندك. so be sure of what you give to your patient. فيقول لك لهالسبب لازم تتأكد انت شنو تنطي للبيشنت مالتك. اوكي، هسه نجي نحكي على انواع القحة نوع وشنو الادوية مال كل نوع وشنو آلية عملها. قبل ما نحكي لازم تعرفون بانه احنا عندنا نوعين من القحة، يابسة وبلغم، هاي ندري بيها. القحة الناشفة عندنا عائلة واحدة من الادوية اللي هي شو نسميها انتي تيوسف دراج. اوكي، هاي تستخدم المن للدراي كاف. اما القحة الرطبة عندنا نوعين، اللي هو المقشعات اللي هو اكسبكتورنت، والمذيبات للبلغم اللي هي الميوكولايتك. اليوم ان شاء الله احنا نشرح بس الانتي تيوسف حتى ما تصير محاضرة طويلة عليكم، والمحاضرة اللي وراها احنا نشرح جماعة الويت كاف هذني العائلتين. انتي تيوسف دراج، القحة الناشفة هي عبارة عن نقصان بالترطيب، بالتالي راح تصير زيادة بتهيج القصبات الهوائية. اوكي، الأدوية المستخدمة والتوصيات بعلاج القحة الناشفة الهدف منها زيادة الترطيب لأن هي ناشفة، فأنا أزيد الترطيب حتى يرجع الوضع طبيعي، حتى تمنع حصول التهيج. العفو. هي القحة شلون تصير أصلا؟ بالمناسبة يعني هسه يعني جاكم شلون نقول مثال والدليل مالته. أنا شوية قاعد بغرفة بسبب السبلت، هاي الأجواء الشتوية، بسبب السبلت شوية مشتغل على التدفئة، أنا صار عندي تهيج، فهذا جاكم مثال يعني على القحة. شوف احنا بالقصبة الهوائية عندنا مراكز اسمها كف سنتر او كف ريسبتر، وهذا ايش عندنا؟ خلينا نشرحها هنا حتى تكون اسهل حتى ننتقل هناك. بالقصبة الهوائية هنا نفترض اكو دماغ، بالقصبة الهوائية هنا اكو كف ريسبتر. هاي الكف ريسبتر شنو اللي يهيجها؟ ممكن القلق يهيجها، ممكن الحرارة مثل ما قلت لكم بأنه الغرفة شوية حارة، ممكن حرارة أو ممكن أي عارض معين أتربة تتهيج هاي الكف ريسبتر. من تتهيج هاي بالمناسبة نسميها بيرفرال.
وهذا الشيء تدرون بالاناتومي، اي شيء جوا الدماغ نسميه بريفرال والدماغ نسميه سنترال. هاي اي شيء هي جوين تروح للدماغ تحفز مراكز معينه وتحديدا المظله. فمن حفزت المظله راح تدز اشعارات المن للكف سنتر، فراح يصير عندي راح تزيد عندي الكف. اوكي راح تزيد عندي القحه. هاي الوضعيه خلينا نجي نشرحها كعربي مو مخطط. احنا بالقصبة الهوائية عندنا مراكز اسمها الكف ريسبتر مثل ما قلت لكم. هاي شوي خلينا نصغرها حتى نسوي بالانس بين الشغلتين. كف ريسبتر هذا عندنا هواي امور تنبه مثل القلق قلت لكم والحرارة وغيرها. وهاي عن طريق عصب يسمى قلت لكم هذا التحفيز اللي راح يروح للدماغ هذا شو نسميه فيوغاس نيرف. فيوغاس نيرف يعني تحفيز مبهم او هيك امور تروح تنبه شغله بالدماغ قلت لكم تحديدا المظله، بالتالي راح يحصل تهيج بالقصبه الهوائيه. وهذا كله احنا شو نسميه قلت لكم هذا اللي جوه نسميه بريفرال. ومن يروح للدماغ والدماغ يحفز الكف سنتر وتزيد السنتر الكف هنا معناها راح نسميه سنترال كف. فاحنا علاجاتنا يا اما راح اوقف هاي الكف ريسبتر يا اما اوقف اللي الكف سنتر اللي موجوده بالدماغ. فيعني علاجنا راح يكون يا اما بيرفرال يا اما سنترال. اوكي فهسه احنا عرفنا العلاجات اذا ردنا نشتغل فاما نشتغل على البيرفرال او نشتغل على السنترال. هسه نجي ناخذ على البيرفرال نحكي شنو العلاجات اللي او شنو الاجراءات اللي نستخدمها حتى اعالج القحه اللي يكون مسببها بيرفرال. اول شيء هو الستيم انهاليشن، هاي وحده اللي هو بخار الماء. ثاني شيء اللي هو بنزونيتيت امين ممكن استخدمه حتى اعالج سالفه البريفرال. الستيم انهاليشن هاي عباره عن بخار ماء وممكن نضيف وياه قطرات من زيت النعناع او اي خلينا نقول او اي قطرات يعني خلينا نقول معطره على مود شنو على مود الرائحه وهيك امور. يعني شنو فائدته هذا الستيم انهاليشن؟ يسوي طبقه من المي حول القصبة الهوائية حتى تمنع التهيج. لأن انتم مثل ما تعرفون الدراي كاف معناها تيبس بالقصبات الهوائية ماكو ترطيب. فقلت لكم هو الهدف من يمها والتوصيات اللي توصي لي بالقحة اليابسة زيد الترطيب على مود شنو على مود يصير يرجع البالانس طبيعي على مود يسوي بالانس. فمنه زيد الترطيب. شلون زيد الترطيب؟ انطي بخار ماء راح يسوي طبقة من المي حول القصبة الهوائية تمنع تهيج القحة. اوكي وهي القحة اليابسة من تصير المريض يقول لك احس صدري يريد ينشلع واحس يعني يقول لك احس القصبة الهوائية ما تتشقق. هاي اول فائدة يسوي لي طبقة من المي. الثانية ديمولسنت يعني خلينا نقول ملطف او مرطب. اوكي معناها يروح ينبه البرونكيال جلاند من ينبه حتى يطلع الميوكس حتى تزيد للسوائل. هاي الميوكس راح يعمل طبقة واقية تمنع حدوث تهيج القصبة الهوائية اذا كان بيها جرح او ما شابه. لان قلت لكم المريض يقول لك بانه احس صدري يشقق. هاي وحدة. ثاني شيء لو نفترض اكو مخاط داخل القصبة الهوائية ومسبب لي تهيج فبخار المي راح يذوبه. اوكي فهنا معناها اشتغل لي ميوكولايتك همين. زين هاي الطريقة ايش وقت نلجأ لها؟ هي مو كلش فعالة بس انا نوبات مجبور استخدمها. ليش مجبور استخدمها؟ لان ممكن انا المريض مالته طفل او المريض مالته عنده امراض مزمنة او ممكن نساء حوامل فانا ما اريد استخدم علاجات استخدم لهم هاي الطريقة على مود يكون أأمن لهم وعلى مود أقلل التهيج اللي صاير عندهم. البنزوناتيت مثل ما قلت لكم البنزوناتيت هذا مهدئ فعال للسعال. هو مشتق من البروكاينين. بروكاينين يوحي لكم بأنه جماعة الكوداين وليدوكاين وهيك أمور. فما دام ليدوكاين يوحي لك بأنه ليدوكاين فهو مخدر موضعي. أوكي بس كونه مشتق من أدوية CNS فيعني مدام مشتق من أدوية CNS يعني لازم يشتغل على CNS. لازم شوية يسوي لي سوالف غير مرغوبة. فممنوعين نطل النساء الحوامل وممنوعين نطل الأطفال اللي عمرهم أقل من 10 سنين لأن راح يسبب لهم اكتئاب وسيجر. وهذا قدامكم البنزوناتيت. هسه نجي على الأدوية اللي تشتغل لي شنو سنترال.
ما دام القحة يكون سببها سنترال، فالعلاجات المستخدمة راح تكون من علاجات اللي تشتغل على السي ان اس. هاي منتهين من يمها. اشهر العلاجات اللي تشتغل على السي ان اس هي عالة الاوبويد، جماعة المورفينات، الافيونات. اوكي، وهاي العالة نتعامل وياها بحذر كلش. وواحد من علاجاتها اللي هو الكوداين. اوكي، هذول اللي يدمنون على البلمكودين وربعه، يقول لك عندي قحة واريد الا هذا وهذا يشتغل عندي، هذول شواذبة يعني كذابين، فلا تنطونهم. الشيء اللي يطمن بهاي الحالة أو بهاي العالة إنه إحنا عندنا بديل عن عائلة الأوبويد، وهسه نجي الذكرى لكم إن شاء الله. خلينا نجي نشرح العلاج اللي تابع للعائلة الأوبويد. منو هذا العلاج اللي تابع لعائلة الأوبويد؟ اللي هو الكوداين. مثل ما قلت لكم is also used an analgesic is suppress cough for about 6 hours. يقول لك بأنه يستخدم كأنالجيسيك ويثبط لي الكف لمدة 6 ساعات. زين، أنا ليش أكره الكوداين؟ الكوداين أكرهه وشغله مع العلم شغله فعال 100%، بس أكرهه لأن يسبب لي respiratory depression، يسبب لي constipation، ويسبب لي dependent. يعني بأنه أني مثلا أخذت واحد في 3 يعني باي 3 ديلي اشتغل عندي، ورا فترة يقوم اخذ واحد في 4 ما يشتغل، يلا يشتغل. اقوم اخذ واحد في 5 مرات اخذه باليوم، يلا يشتغل. يصير 6 مرات اخذه باليوم، يلا يشتغل. فهيك لهالسبب الشيء يصير عندي اعتماد عليه ديبندد، بالمقابل يصير عندي توليرانس همين. اوكي، فجسمي يعتمد عليه وما يشتغل اصلا مقاومة. هذا البلمكودين والكوداين اللي قلت لكم عليه. العلاج الآمن اللي هو علاج الديكستروميثورفان. بالمناسبة يعني هسه احنا راح نذكر علاجات ثانية وهي الديكستروميثورفان. يعني هو علاجات عندي، بس هو أشهر شيء يعني موجود بالصيدلية العلاج القحة اليابسة هو الديكستروميثورفان. راح تشوفون بأنه الإكس كاف هو اللي ينصرف، يعني قحة يابسة ما يجي بباله غير الإكس كاف. أوكي، is the best to avoid it in asthma as it causes release of histamine, thus worsen the asthmatic attack. يقول لك اتجنب الاشخاص اللي عندهم اسمه، لان راح يطلع لي الهستامين وراح يفاقم لي نوبة الربو. ليش يفاقم لي نوبة الربو؟ لان الربو انتم مثل ما تعرفون بانه الربو احنا قلنا لكم بانه هو ثيك وميوكويد. اوكي، فثيك وميوكويد قلت لكم مؤشر عليه من على الربو. هنا معناها الربو شنو هو؟ قحة رطبة. فأنا من البداية قلت لكم ممنوع أنطي قحة رطبة للأشخاص اللي عندهم قحة يابسة. فأنت من تنطي، وبالعكس ما يصير تنطي الدراي جمعت الويت. الربو هو أصلا ويت كاف، لأن هو قلنا ثيك وميوكويد. فأنت شلون تنطي الدراي للويت؟ فممنوع ينطي، لأن راح تتفاقم عندي الحالة. هذا العلاج قلت لكم كلش فعال. يعني هو اصلا خلينا نقول ديريفيتيف من الكوداين، يعني جايبين الكوداين معدلين عليه على مود شنو؟ على مود احصل على علاج ما يسوي لي ريسبيراتوري ديبريشن، ما يسوي لي كونستيبيشن، ما يسوي لي توليرانس، ما يسوي لي ديبندد، وما يسوي لي هواي امور. بس هو مشكلته شنو؟ هو يقول لك اذا زيدت الجرعه راح يصير عندي هلوسه. اوكي، فانت لا تزيد الجرعه، اخذ 1 باي 3 خلاص كلش كافي. يعني انصح المريض. العلاج الثالث اللي هو البيوتاميريت. انا قلت لكم هذه العلاجات يعني نحكيهن نتطرق لهن على مود شنو؟ على مود نسد الموضوع من كل جهه، وما نخلي نقص عندنا، وما يخاف تسمعون بيه وتقولون هذا بنقارنه بالدراي كاف. بس انا قلت لكم اشهر شيء هو الكوداين والديكستروميثورفان. وكون الكوداين بانه انكرها والاشخاص يدمنون عليه، فاكثر علاج اللي هو ديكستروميثورفان واسمه الشائع اكس كاف. اوكي، فالعلاجات البقيه نجي نذكرهن ونسمعهن خلينا نقول نمر عليهن مرور الكرام. البيوتاميريت has advantage of causing bronchodilator، يسوي البرونكودايليتر يعني يوسع القصبات الهوائيه. it can be used in asthmatic، ممكن نستخدمه جماعة الربو. شلون؟ هم معدلين على الستركتشر مالته وخلوه يستخدم. اوكي، وكان بيوز safely in infant as a drop، وممكن استخدمه للأطفال لأن هو شنو؟ آمن، واستخدمه على شكل قطرات. العلاج الرابع اللي هو النوسكابين.
هذا الكالويد، ومثل ما تعرفون الكالويد يعني على الاستخلاص من النبات وغيرها. has mild analgesic effect، عنده تأثير ممكن شي يكون analgesic يعني مسكن. كلوبيراستين هذا both antitussive and antihistamine properties، يعني عنده خاصية يستخدم للدراي، وعنده خاصية antihistamine، فهذا شغله كلش فعال وكلش حلو، وهذا العلاج قدامكم. Oxyladine is the most potent antitussive available as had highly selective for cough center. اوكي، فممكن هذا من الأدوية اللي تشتغل لي على اليمن، تشتغل لي على CNS، يعني يقول لك highly selectivity for cough center. وقلنا cough center وين موجود؟ موجود بالCNS. باي باثيديت اللي هو برونكو دايليتر افكت. اوكي، وهذا العلاج قدامكم باسمه اللي هو سيليغون. الاسم الشائع سيليغون، واكثر شيء هاي الشركة المصرية متوفرة بالاسواق. اللي هنا احنا تنتهي محاضرتنا ان شاء الله، ونلتقي بمحاضرة البارت الثاني من هاي المحاضرة، الا وهي الويت كاف. استودعكم الله.